السلام عليكم. الفيديو ده ان شاء الله هتكلم فيه معاكم عن العربيات الوارد والفرق ما بينها وما بين العربيات الخليجي، وامتى اختار عربيه وارد وامتى ما اختارهاش، وهل فعلا الفرق اللي بوفره في العربيه الخليجي واختار بيها عربيه وارد ده بيفرق معايا. يعني ايه عربيه وارد؟ العربيه الوارد هي بالظبط العربيه الخليجي، نفس الشكل نفس الموديل نفس كل حاجه، طالعه من بلدها الام من المصنع بتاع العربيه، هي بالظبط، بس بيكون فيها اختلافات ميكانيكيه واختلافات بسيطه في الكماليات. يعني مثلا انا كمصنع عربيات موجود في المانيا او موجود في اي بلد اوروبي، العربيه اللي طالعه من عندي او خط الانتاج اللي طالع من عندي رايح للامارات اكيد بيختلف عن خط الانتاج اللي رايح لامريكا. ليه؟ المناخ في الامارات او في دول الخليج العربي مختلف تماما عن المناخ هناك في امريكا او في دول الاتحاد الاوروبي. انا العربيه اللي طالعه من عندي انا عايز اوديها للامارات او عايز اوديها لامريكا، الاختلاف بيكون في اجزاء الميكانيكيه، يعني كمحرك او كتكييف او كايا كان اجزاء ميكانيكيه بتختلف عن الامارات. يعني انا مش محتاج ان احط مثلا قدره التكييف كومبريسور بتاع التكييف بتاع اللي رايح لامريكا زي هو اللي رايح للامارات. الامارات درجه الحراره بتوصل لفوق ال 50 درجه في الصيف، الرطوبه بتبقى عاليه جدا بتوصل ل 70 و80% ويمكن اكتر كمان في بعض الاوقات. طيب انا في امريكا ما بتبقاش عندي درجات الرطوبه دي، ما بيبقاش عندي الحراره دي، بيبقى مش محتاج ان انا احط كمبريسور عالي كده. الانجن او المحرك بيسخن بسرعه جدا طبعا في الامارات، غير ان هو ما بيسخنش كده في امريكا او في دول الاتحاد الاوروبي. فاكيد انا مش محتاج اجزاء ميكانيكيه في المحرك زي مثلا الرادياتور المسؤول عن تبريد الموتور او تبريد المحرك زي ما انا بحتاجه في الامارات. فاكيد بصنع رادياتور او بكون حاطط كت معينه جوه الانجن او جوه العربيه مختلفه عن اللي موجوده للي رايحه الامارات. ده الفرق الجوهري او الفرق الاساسي ما بين العربيتين، سواء ان هي وارد او سواء ان هي خليجي. الطلاء اوقات كمان، يعني الدهان من بره او سواء ان هو الصبغ زي ما بنقوله هنا في دول الامارات بيبقى مختلف، بس ده مش بصفه عامه. يعني اوقات بيكون الطلاء او البينت بيبقى هو بالظبط، بدليل ان انت لما بيكون عندك عربيه موديل السنه دي ولو عايز تجيب درجه البينت او الطلاء بتاعت العربيه بتاعتك، ويمكن كمان اوقات في مصنعين بيوفروا لك ان انت ممكن تجيب البينت هو من المصنع، بتقدم ريكوست ممكن بيجي لك من نفس الوكيل بتاعك بتاع البلد اللي انت فيه. الفرق في السعر طبعا ده مهم جدا. ال 10 15% اللي انت بتوفرها وانت رايح تشتري عربيه وارد، مثلا وارد امريكي، لو هنتكلم عن وارد امريكي بتوفر حوالي 10 15%. يعني سي مثلا لو انت معاك حوالي 70 80 الف درهم، ال 70 80 الف درهم دي انت ممكن تروح تشتري عربيه من الوكيل او من الوكاله، وفي نفس الوقت ال 70 80 الف دول ممكن تروح تشتري بيهم سوبر كار. هل بعد كده المينتنس بتفرق معايا؟ هنا بقى تيجي لعبه العربيه ديت حالتها عامله ازاي من بلدها قبل ما تجيلك هنا في الامارات. العربيات الامريكي بصفه عامه او العربيات الوارد بصفه عامه بتكون فيها مشاكل كتيره جدا لما بتكون تعرضت لاعاصير، تعرضت لفيضانات، يعني غرقت العربيه، تعرضت لتوتال لوس. اول حاجه الامارات عملت قوانين من سنه 2017 بتحدد نسبه السيفتي ونسبه الريسك ونسبه الفيلير الموجوده في العربيه نفسها، سواء ان دي امنه ان هي ممكن تتصلح فعلا وتبقى امنه ان هي تستخدم في السوق ولا لا. ده شيء كويس جدا، بس ده ما يمنعش ان العربيه ممكن يكون فيها مشاكل كتير جدا تعطل معاك بعد اول كام شهر او يمكن اول شهر من الاستخدام، كل واحد واستخدامه. تمام؟ فانت لما بتيجي توفر ال 10 15% ديت، انت مش عارف ال 10 15% دي انت هتدفعها بعد كده مينتنس ولا فعلا انت كده وفرتها. يعني الموضوع ده مهم جدا. المينتنس ممكن تكون اغلى اوقات كتير جدا من سعر العربيه، ممكن تدفع اضعاف اللي وفرته في صيانه العربيه. اجزاء العربيه بتبقى غاليه جدا، ولما بتيجي تجيب اجزاء العربيه ما بتجيبهاش ان هي بقى على موديل السنه، انت بتجيب الاجزاء اللي موجوده دلوقتي في السوق، ودي طبعا كارثه. تامين العربيه، لما بتيجي تامن على العربيه بتاعتك بتبقى محتاج ان انت تدور على حد يقبل ان العربيه الوارد تتامن. طيب انا اختار وارد ولا اختار خليجي؟ اول حاجه طبعا هي اللي بتتحكم في كل حاجه، البادجت بتاعك. يا ترى انا البادجت بتاعي يسمح لي ان انا اجيب عربيه فانسي او سبورت كار سبورت شيب، البرفورمانس بتاعها، يعني عايز ابقى ايس كاتشي ولا ماشي في شارع الشيخ زايد او ماشي في دبي، او انا بحب ان انا راجل بحب العربيات ومجنون عربيات فعايز ان انا استمتع بالعربيه دي على قد ما بقدر كشكل وكبرفورمانس والكلام ده كله، ولا
انا عايز اجيب عربيه توفر لي في كل حاجه، في الصيانه، في البنزين، في كل حاجه. فطبعا اول عامل بيفرق معاك جدا وانت جاي بتشتري العربيه او انت جاي بتدور على عربيه، سواء ان هي خليجي او وارد، هو البادجت بتاعك. العربيه دي تاريخها عامل ازاي؟ طبعا في مواقع كتير جدا جدا على النت بتقدر انت عن طريقهم تبعت رقم الشاسيه وبيقول لك تقرير كامل عن حاله العربيه دي وهي هناك في بلدها. دي حاجه كويسه جدا. يعني تبعت الشاسيه نمبر او رقم الشاسيه، وبتدفع رسوم حوالي 50 او 60 يورو او 60 دولار على حسب الموقع، وبيقول لك العربيه دي غرقت ولا لا، تعرضت لعصير ولا لا، العربيه ديت اتباعت لكام واحد قبل كده، العربيه ديت حصل لها حوادث عامله ازاي، حصل لها توتال لوس والاير باج ضربت ولا لا. بصفه عامه من رايي ان العربيات الوارد يا اما انت بتروح حاجتين، يا تشيك على العربيه كويس جدا وتشوف كل يعني تشوف كل التقارير بتاعتها والحاله بتاعتها كويس جدا، وتشيك عليها التشيكه بتاعتك انت كيوزر او كاند يوزر، او ان انت بني ادم هيسوق العربيه ديت، وتشوف الموتور هيبقى كويس ولا لا. طبعا في كذا سنتر موجود هنا في البلد تقدر تشيك عن طريقه، في اماكن معروفه او اماكن موثوق منها، غير طبعا التشيك بتاع الار تي اي ان هو يضمن لك العربيه ديت كويسه ولا لا وتقدر تمشي بيها ولا لا. هنا نقطه برضو تانية لازم ناخد بالنا منها، وهو انك انت بعد كل دوت، بعد ما بتاخد التقرير، بعد ما تعمل كل حاجه، العربيه ديت هل هي الاستخدام الرئيسي بتاعك ولا لا. يعني في ناس ما بتبقاش عايزه ان هي تستخدم العربيه دي استخدام رئيسي، في ناس تختلف، هيسوق 10 كيلو متر في اليوم او 20 كيلو متر في اليوم، في ناس بتسوق 100 و200 كيلو متر في اليوم. فاكيد ما رجحش انت تاخد عربيه تمشي كل يوم بنفس الكيلومترز دي. بتختلف العربيه، تكون انت هي استخدام رئيسي، او ان هي تبقى سكند اوبشن، او ان هي تبقى بس للخروجات والويكندز، وان هي مثلا تديها حتى ناس اكزيكتيف وناس كل يوم في الشغل وكل يوم في الطريق، الا اذا العربيه فعلا 100% وانت تقدر تصينها كويس جدا وتقدر تحافظ عليها. ربنا يكفينا كلنا شر الطريق، وربنا يحافظ علينا كلنا. وزي ما قلت لكم ان شاء الله، بس انتم ممكن تتابعوني على الانستجرام شهاب.عبدالمجيد، تبعتوا لي رقم الشاسيه وان شاء الله هرد عليكم بتقرير كامل عن حالتها واقدر افيدكم ان شاء الله. السلام عليكم.